ترى انا مطول عليكم سريع عشان الان. انا رجعت مرة ثانية تسمعوني. انا بقدم قصيدتين واعذروني تسمحون. يا كثر ما قلت لك على التوجيه. يا كثر ما قلت لك على التوجيه، ويا الله ما قلت كذا وما عزه. رجلا تعزه بعد ما تلتقي فيه، ورجلا قبل لا تلتقي به تعزه، ورجلا توزه بالمجالس المبادئ، ورجلا فلوسه بالمجالس توزه، ورجلا يموت ولا يجي من طاريه، ورجلا يجي طاري في كل حزه، ورجلا ضعيف ويستفزه محاديه، ورجلا كلامه لها ما يستفزه، ورجلا يهزه بعد موقف ويشكيه، ورجلا مو ريال موقفه يهزه، ورجلا تلزه يحترم لك بخاطيه، ورجلا على خاطيه محلنا يلزه، ورجلا يوزونه ويزعل من يخيل، ورجلا يزعل من يحاول يوزه، ورجلا يغز بحلق ربعه بلاوي، ورجلا بحلقة.